ده فساد يا بتاع الامن. فساد والله. فساد. يعني الحب هو اللي خرب الزمن ده. ايه خربه. يخرب بيت الحب واللي. اقول لك ايه بس انت الموضوع ده فكر فيه. اقول لك الحب اوعر من عضة الكلب. فكر في الموضوع ده. اوكي. يعني انت ما بتحبش زوجتك؟ لا مفيش. ما هذا شرعيا ايه احبها ما خلا. ما خلا. بتخاف عليها؟ اه. بتخاف عليها؟ المرأة. بص السن اللي زي دي وزي خلاص احنا عملنا زي الجمال نتبول الورح. مفيش قدام كده. أما دلوقتي بحبها يفيدنا بيها. لكن بتخاف عليها. مش هيفيدنا بحد الحب.